السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد وموتور جديد عند موتومان. اليوم جبنا لكم السيم GTX 2024 125. هاد الموتور اللي جا بمجموعة من المزايا. هاد الموتور جبناه خصيصا بالناس اللي تيبغيو يسافروا فوق الموتور مرتاحين وضربوا مسافة طويلة بالموتور وما يعياوش. بالعكس، كلما زادت المسافة كلما زادت الحلاوة ديالو، خصوصا حين جا الموتور تبارك الله ب 125. حنا كنا عارفين 125 في السيم كيفاش دايره، وهذا الموتور ضروري من ال permis الا بغيتي تسوقو. وبالنسبه للبنوات جاو فيه tubeless و jantes aluminium، والماكينه تبارك الله راه غنية عن التعريف. وجا فيه حتى smart clé، يعني ما تحتاج لا ساروت لا والو، توقف حدا الموتور ديالك ودير marche عادي. وبالنسبه لل compteur فيه كاع المعلومات اللي تيخصو الموتور اللي غادي تقدر تحتاج من A تال Z. وجا فيه الضو تاع، جا فيه ال full LED، الضو full LED، يعني الضو ديالو مزيان، مسافة بعيدة تتشوف قدامك شنو كاين. وجا فيه حتى coupe-courant، وجا فيه 4 السينيالات. وبالنسبة لل contact هذا هو اللي قلت لكم، يعني ما تحتاجش الساروت. وبالنسبة لهذا الموتور جاب واحد l'option ضروري في كاع المواتر الكبار اللي هي l'ABS راه معروفة، و TCS راه ضرورية دابا تكون في الموتور، هي traction control system، ضروري تكون في الموتور كبير. وبالنسبة للثمن ديالو غادي يكون فيه الثمن مزيان اللي هو 33,000 درهم، يعني ماشي 34 ماشي 35 ماشي 36. ومرحبا بالجميع، ونتلاقاو في فيديو جديد وموتور جديد ان شاء الله. الله يسر، ومرحبا بكم ديما عند موتومان، احسن جودة باحسن ثمن.